ايه يا حمزة اللي في رجلك ده؟ جبت ده منين؟ مين اللي اكل الجبنة؟ اكيد جبنة براميلي، اكيد جبنة براميلي. انت انت عشان عشان المصيف في رجليك حرقك فحطيت عليها جبنة. انت فرحان؟ ده كريم. انت فرحان؟ ده كريم. ده كمان بتضرب؟ انت عارف امك هتعمل منك ايه؟ ادعى كده. مش هتروح، ما هي مش هتروح. ما ده مش مرهم وجلدك هيمتصه مهما دعيت. ده مش، دي سمنة. مرهم عشان في حاجات وجعاني وهندهن. يا نهار ابوك ما يعلم بالله ربنا. انت مسلخ يلا. قعدت على الارض.